صوت اليمام في الطبيعة. اسمعوا صوت اليمام الجميل. بصوا يا جدعان، صوته جميل جدا. ودي منظر المزرعة والطبيعة. بصوا، صوته جميل جدا. بصوا اليمام لما طارت طبعا. ده كان صوتها الجميل وصوتها الرائع. وهنا تكون نهاية هذا الفيديو، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم عبد الرحمن عادل. اكتبوا لي في التعليقات أي حاجة عايزينها في الطبيعة، وشكرا.